Bien sûr، كي تشوف les joueurs لاحقين 6 mois sans salaire. الحمد لله، les joueurs كاع ولاد فاميليا، واحد ما خمم في la grève. كما يقولوا رانا لازم نتشرف الفريق هذا مولودية وهران اللي كما يقولوا اسم كبير. الحمد لله، رانا كما نقولوا رانا واقفين معها لاخر دقيقة ان شاء الله.